يا لهذه التوبة التي تعيد للإنسان كرامته الأولى وصورته الأولى. يا لهذه التوبة التي تجدد ملامح الصورة السمائية التي للبشرية. حين خلق الإنسان قال نخلقه على صورتنا ومثالنا. التوبة محبوبة الملائكة والقديسين. التوبة محبوبة من الآباء والأمهات. التوبة هي رسالة الرعاة والخدام. التوبة هي صديقة الحياة. إذا كانت التوبة بهذه الكرامة وبهذه البركة وبهذه الأفراح، فالكلمة الأولى: لماذا تؤجل توبتك يا إنسان؟ ليه مش عايز تاخد القرار إنك تقول أقوم الآن وأرجع إلى أبي وأقول له أخطأت إلى السماء وقدامك ولست مستحقا أن أدعى لك ابنا، لك وحدك أخطأت والشر قدامك صنعت. هل تضمن حياتك بعد ساعة؟ هل تضمن حياتك بعد دقيقة؟ هل تضمن حياتك بعد ثانية؟ ما الذي يجعلك تؤجل التوبة؟ ايه الحلو في الخطية؟ وايه المشبع في الخطية؟ وايه الجميل في الخطية اللي مخليك ماسك فيها ومثبت فيها؟ حد يمسك في الموت ويحتضن الموت؟ الجاهل والغبي والغشيم وفاقد الأهلية وفاقد الصواب. كل هذه هي صفاتي أنا لما بعيش في الخطية وأكمل في الخطية. أقول بعدين قدام شوية إن شاء الله كده، لما أخلص كم موضوع كده هبقى أروح أصالح أختي. خلاص شوية كده قدام شوية هبقى أروح أصالح جاري. شوية كده هبقى أمسح اللي على الموبايل. شوية كده همسح شوية الأرقام دي. إمتى الشوية دي؟ أنت لا تمتلك شيئا من وقتك ولا عمرك. مخيف هو الوقوع بين يدي الله الحي. إذا نادى عليك الصوت الإلهي أعط حساب وكالتك. إذا سمعت هذا الصوت في هذه الليلة تؤخذ نفسك منك. فالذي أعددته لمن يكون. خدوا بالكم بيحصل حاجة صعبة جدا، صعبة جدا، إن اتنين ينتقلوا مع بعض، واحد يكون بار واحد يكون شرير، الاتنين بينتقلوا في نفس الوقت وبيمشوا كده، لا مش بنفس المسار. مات الغني ودفن ومات العازر حملته الملائكة.